فارس؟ فارس ما راح يتركنا ماما، أنا مأكدة. فينا نتجوز السبت؟ أنت شو عم تعملي؟ لك أنت جنيتي؟ فوزي بيك بده يتجوزني؟ بتحبيه لحتى بدك تتجوزيه؟ أنا بحبك. أنت عن جد ما بقى تحبيني؟ أنت بتجنن. كذابة. لا مش كذابة. الجزء الثاني من ما فيي. قولي لي أنا ما بقى أحبك وبحب عصام، قولي لي. يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.